كلمنا سامي البحري من صفاقس. صباح النور يا سامي. صباح النور. شنو احوالك يا سيدي؟ الحمد لله، وعليكم وعلى جوكم. بارك الله فيك، شكرا جزيلا، تحياتي ليك ولصفاقس الكل. ايوه، بديت تفرح انت، والله نفرح كلمنا واحد من صفاقس. يا ولد بلادك اي. اسامي، وين تسكن انت؟ مطار. وين؟ كلمة بعد الحاجب؟ بعد الحاجب بالصغار. وين؟ قريب الطينه ولا بعد؟ قبل طينه؟ لا لا، مش بعد الطريق، على طريق عقيرب، عرفت الصغار. اه برا، عرفت تقول هناك اللي عملوا المشوى واحد غادي. صحيح. بعد الحزن. عرفت، عارف دار الرقيق، تعرفهم غادي؟ نعرفهم كانوا. سميرة ومنيره وقت استبرق هيكم حسرة. هيك هم. يا سي سامي، ان شاء الله نهارك مبروك يا سيدي ومرحبا بك معنا على كنوز اف ام. به سامي كلمنا اليوم، عنده message خاص لشكون؟ خطيبتي. خطيبتك نسرين نوسة. نوسة. اي، ما عندها اسم اخر ظهر لي à part نوسة. آه، عندها كتس. شنو هي؟ نسرين وكتس وننس. كاتس. تربيجات. ثلاثة تربيجات، ربي يفضلكم لبعضكم يا سامي. على ما يبدو ما عندكمش برشا مخطوبين. ما عندناش برشا، يعني ما حكاية 10 15 يوم هكاك، جمعتين بالضبط. ما زلت سخونة جمعتي. الحكايه. هذا نعملوا جمعتين. يا بيه، ربي يفضلكم لبعضكم وربي يدوم العشرة ان شاء الله. او بالضبط باش نعطيكم التاريخ، تعرفوا على بعضهم من 25 نوفمبر 2016. اي. هنا، وتخطبوا نهار 21 جانفي 2017. خير البر عاجله. voilà، سي سامي، شنو مش تقول لخطيبتك اليوم؟ شو نقول لها؟ نحبك وموت عليك وربي يخليك ليا وطول ما يدي في يدك نوصل لكل شيء. الله، ويد وحده ما تصفقش ما تصرفك. سامي، شنو هي كلمة السر يا سيدي؟ كلمة السر. اي يا جماعة، شنو او باش نقول لك انا شنو هي كلمة السر يا جماعة؟ كتكوت. كلمة السر كتكوت، باش نكلموا directement نسرين ونفاجئوها اليوم الصباح. شو نجموا نعرفوا اخر يا احلام؟ نسرين طبيعتها حنينه، قلبها ابيض، رجلها capable، يدها محلوله، يعني ماهيش مشحاحه، ما عندهاش الخبث وتحب خدمتها برشا. ميزات كي دخلت الخدمة عندها même pas 6 شهور. اكثر حاجة عجبته في نسرين انه زينها، وقال لك ما شاء الله تقول عليها bébé. الطبيعة اللي ما يحبهاش في نسرين انه دمها بارد. يحب يقول نحبك برشا ونموت عليك وربي يخليك ليا. نسرين تحب التربيات، تحب ديما تلبس l'habillé، ما تحبش ال sport. تحب غنية راغب علامة قلبي عاشقها والعيون. واحسن cadeau جاي لسامي من عند نسرين هو ال portefeuille. الو. الو نسرين، صباح النور. الو، عسلامة. صباح النور يا نسرين، شنو احوالك يا للا؟ يعيشك. ça va؟ صحة بخير، صفاقس لاباس؟ يعيشك. الحمد لله يا لالا، مرحبا بيك. ما عادش عندنا برشا وقت. انا اسمي وائل العامري من اذاعة كنوز اف ام من سوسه. انت معنا على المباشر يا نسرين، معايا l'équipe الكل يحبوا يصبحوا عليك. سعيد سعيد سعيد. ça va؟ صباح النور، الحمد لله. يا لالا، باش ناخذ من وقتك 5 دقائق. خطيبك سي سامي. اي. ايوه، خطيبك سي سامي كلمنا يا نسرين وحب يعمل لك مفاجاة معنا اليوم الصباح، اغنية خاصة بك انت يا للا وكلامها الكل موجه لك انت. ركز واسمع خطيبك شنو حب يقول لك، يلا. في اسمه مزيان الغناية اليوم ليك يا أغلى إنسان، راني موت عليك من قلبي، الكلام ليك يا زين الزين، حبك برشا يا روحي نسرين. في 25 11 تعرفت عليها، جيت نهز السلعة من الشركة تخدم فيها، دخلت قلبي أول ما جت عيني في عينيها، قلت لروحي هذه هي اللي نلوج عليها، ربي يحميها من العين، راهي زين وعين، capable ورجولية، عندها قلب حنين، ما حبيتش نبطى، قلت لازم نخطب نسرين، والحمد لله عملنا الخطبة نهار 21. نموت عليها وروحي فيها وهي نور عينيا، يا ربي يحميها ويخليها ديما ليا، تعطي اللي في ايديها واللي ليها يولي ليا، راهي capable، حاجة فيها نموت عليها، هي لبسة ومزيانة، ضخامة وفيانة، تسمع برشا طرابيكي، أمها فنانة. مخطوبين متهنين أنا وأحلى نوسة، إن شاء الله نفرح بيك قريب ونشوفك أحلى عروسة. في اسمه مزيان الغناية اليوم ليك يا أغلى إنسان، راني نموت عليك من قلبي، الكلام ليك يا زين الزين، نحبك برشا يا روحي نسرين. على كنوز. موزة FM اليوم ليها dédicace، نتربش بها يا نوسة ولا يا كتاس. تحب الناس، عز الناس، ياسر وخدامة، ناديها قلبي عاشقها كي راغب علامة. تتفكر في اول rendez-vous شنو صار، عملت انا وياها accident يا ستار. في اول نهار يقعد souvenir، هز الشر وطار والحمد لله اليوم بخير. نموت عليها وروحي فيها وهي نور عينيا، يا ربي يحميها ويخليها ديما ليا. تعطي اللي في ايديها واللي ليها يولي ليا، راهي capable ليا حاجة فيها نموت عليها. هي لبسة ومزيانة، ضخامة وفيانة، تسمع برشا طرابيكي امها فنانة. مخطوبين متهنين انا واحلى نوسة، ان شاء الله نفرح بيها قريب ونشوفك احلى عروسة. في اسمه مزيان الغناية اليوم ليك يا اغلى انسان، راني نموت عليك من قلبي، الكلام ليك يا زين الزين، نحبك برشا يا روحي نسرين. يا نسرين. نعم. ظهر لي message هذا يعمل 66 كيف على الصباح. والله مش normal والله. قول الو يلا. الو. الو. oui. الو، صباح النور. يا حنون. كيف حالك؟ ça va؟ زي surprise ولا؟ ها؟ برشا حبك. يلا مريتك كنت. هكا هو شعار سفاق مركين ال journée احنا اليوم. اسكندر خليفة حمادي، يا علي يا قوي يا اللي لابس بيداري، عبد الناظر قال كل joueur 200 دينار هكا. جبال 200 دينار. يا سي سامي، ان شاء الله ربي يفضلكم لبعضكم يا سيدي، وان شاء الله بدوا بالتمام، وان شاء الله نفرحوا بعرسكم على قريب ان شاء الله.